دبر ستو بكنا بين وضوء كبيرة أنه شكا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. عبد الله بن زيد الأنصاري رسول النعمة الرجل الذي يخيل إليه غربات فكيفه أنه يجد الشيء. شكا إلى رسول الله غير رسول النعمة الرجل الذي يخيل إليه غربات فكيفه مهمة أنه يجد الشيء خواهين أركايات الصلاة يخيل إليه كيف أنه إني يجد الشيء خواه أركته في الصلاة صلاة غيثتي ودما صلاة غيث جلوتي غرام بوكوكو يكوان هدسي صلاة غيثتي تفكيف فقال نجين لا ينفتل سنيك صلاة الرامبو وجيمبو أو لا ينصرف تكاكرن قلن جيشكم من الراوي تا يسمع صوتا هنگا يكينا سغلي رجتو لغيوم أو يجد ريحا أو يجد تكاكرتي أنا أركو فنجان ساتين ريحا أجا الرام نمني جوتنها تنافو وفي هذا الحديث قاعدة من قواعد الشريعة قاعدة شريعة راتات وهي قواعد قواعد أصول الفقهيات يجو قواعد الفقهية يجو ثم اليقين لا يزول بالشك يقين شك عن الأمر ويجو يقين شك عن الدين أتودوت يقين أمره غرام غوغوزيه حدث دين شك دابر سفكاتها غرام غوغيناني حدث سيمله وي حدث ظاهران رجتون دغيني ركان غره غرام دوكو يد مكنا واغيه يعني سيدي تيراني بهون دبدودا يادمله وي سنيره تويانو شك دها ودوت على سينو كيقينها امو خنادو ودو بلسن كل شكها خنافو لا ينفتن ولا ينصرف حتى يسمع صوتا أما يقينا سجلي لقوتي أو يجدريان أما كأجار كتي جو ريحانين أجاي جول أكمل تركم كنا فنيان سنتياتو جيشان أوتو فنيانين أركم كاو حسي دابرن وجدان يجون بر وايجانا كان أركم دي يجد يجو وجدان يجو قلبي غيثت بركو دان شمالا ما أولفا وجدان يجو ما أولفا مقدمة باطنية جانيني مقدمة باطنة را يارما فنياني نركو داس قلبي غيثت بركو داس ونرت بركو سنتادي عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم نبي نام حتى نفخ نام نرافي حتى نفخ مور ستي ثم صلى يغناني صلاة